Hi، كي راكم؟ هذا الفيديو راح يكون عبارة عن يعني رسومات يلي ما نشرتها هذا العام، رسمتها وما نشرتها parce que كنت بلا تليفون للأسف. Anyway، هيا ما راحش ندير غير زعما غير رسومات اللي تاع هذا العام برك، راح ندير كامل، mais راح يكون على اجزاء parce que كاين very بزاف. So راح نبداو غير بال راح زعما تاع العام هذا برك نبداو ومن بعد نزيدو. المهم كاين هادي ما نشرتهاش كاع في الانستا لا حتى حاجة، ديك شغل حاسين خربشات وكاع. ديك عندي الباك، والله لا كانت هذه الحالة تاعي. شوفوا انت، شوف شوف، كان عندي اختبارات بين يا هذا الكتبة هذا، يعني الحالة النفسية اللي كنت فيها فظيعة لا تطاق، very like. Anyway، نشوفوا رسمتهم في العام. هادو فاني ما شرتهمش، هادي ما شكيتش ما شرتهاش. Oui، هادي التالية اللي نشرتها، حاسة هذيك تاع あきらめたいでもまたいけないもっと頑張らないと. Okay، مديوش على فوتي، راني very مريضة، يعني sachet دواء في ال vlog، بعد تشوفوا vlog. انا sachet دواء ندير بها. دعولي دعولي. المهم كاين واحدة الدبانة دوك تشوفوها هنايا مساين نحوس فيها ما بغاتش تروح، هبلت صايب بنقتلها. أول مرة زعما تجيني هكا دبان نبغي نقتلها نيشان، صاي صفحة دباب. المهم هادي راكم عارفين déjà، من بعد كي ندير فيديو عاد نحط كلشي كي عارفينها كي ما كنتش عارفينها. انا شكون يتفرج انمي Blue Lock؟ حابة كنت احسب مطبوعة عاد الرسمة، انا كرسمتها خلعت في روحي، كنت نقرا في المانجا هنا على بالك. لا ما شاء الله. المهم هذه شفت واحد الرسمة، بعدها انا كشغل كي نبقى نطلع في بنترست هي كشغل يبقاو هكا تصاوير في راسي، هي من بعد نجي نرسم رسمة كشغل تكون نتيجة تاعهم كامل. ويب هادي نقول لكم القصة تاع هادي كشغل اختي الصغيرة رسمت سكتش مع شخصية كانت في المخيلة تاعها. هي من بعد انا تعجبني كي هي ترسم سكتش كشغل عندها افكار شابين، هي نقول لها اعطيني انا نعاود نرسمها زعما باسلوب يعني اجمل، ماشي اسلوب اجمل يعني باحترافيه اكثر، يعني فهمت، ماشي احترافية ماهيش باينة شكون روحي. المهم هي كرسمتها، هي قالت لي بلي هذه الشخصية اللي كانت في بالي نيشان كيما يعني واو. المهم وهذه فاني رسمتها العام اللي فات، ذكريات. هذه تامنوهم، هذه مانجا كانت في هذيك الغنية تاع انظروا الي. Okay انا ما هذا لافوتي مدوش عليه. المهم دايرينها المانهوا هذيك، كنت امنو عام complet نمشي عام عامين هكا ونحوس عليها حتى لسنا سبحان الله في الباك باش لقيت المانهوا تاعها اسمها actually I was the real one. Oh yeah, it was really wow amazing. Yeah. Okay cute مسكينة عانت. ايه هادي خاطر حنا رسامين نكشفو رسمة مبغوش نرسموها مسقم تو نخربشو surtout بالستيلوات هادو. انا نرسم بهادو ستيلوات كي يكملوا لي نبقى هكا نخربش خربش خربش. هادي فاني في الباك ذكريات، هادي رسمتها من ال PC. انا مريضة sorry. المهم يلا I think by the way تبان عيني بصح ماشي la couleur، عيني قوي فاتح بني فاتح شدي قوي فاتح. المهم كيف كيف يلا cute. قول لي دي الشخصية شكون. مش كنت راح تعرفوه. هذا هنايا انا رسمة اختي الصغيرة السيفيليزي سو ما باينة. Anyway هذه my wedding ولا my dream wedding dress، شغل فستان عرسي تاع احلامي، التصميم تاعه يضرب ميدوريا. I'm obsessed with ميدوريا، ما كنتش عارفة في الحق بصح لقيت روحي نضل نرسم فيه، يعني شوفوا cute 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 والله رسمة شابة، رسمة شابة بزاف. Déjà راني درتها في الايميل هذا كاتشان. Déjà كي وليت نرسم بزاف ميدوريا وليت نبغي الاخضر، انا نبغي ال bleu nuit bleu، هي يضرا درتها vert. المهم كاين some sketch of my dream style ان شاء الله في الجامعة نلبس هكا. OK، ماشي كيما هكا نيشان باينة هذه معكم. المهم والله cute، يعجبوني انا كيما هكا. ويب هاي كيو، هذه اكتر رسمه انا يعني شغل تعتبر ماشي انا رسمتها، بغيت نقطعها بصح ما بغيتش، ما قطعتهاش. المهم هاي كيو كات اسمه هكا هيناتا شويو، يعني افضل انمي من حيث التحريك، مش تحريك هي هو تحريك ونار. هو شغل يجي كيميتسو بعد هايكيو في التحريك والتلوين وكاع. mais شوفوا هذا الانمي ولا حلقة صامته ولا حلقة ما تضحككش ولا تحمسك، يو كرهت هذا الانمي. انا ما كنتش نبغي الانميات زعما تاع الرياضة وكاع، mais من بعد ايا قلت نسي هي تفرجت هذا واو يا ادمنت عليه direct. وبعد تفرجت ثاني بلو لوك، mais الفرق انه بلو لوك كاين حلقة normalement 15 vrai صامته ما كنت même نكملها. المهم كي صوتيت لا يا هاشر الماء هذا لي الشبكة طايحة فيه ما انا هاشر الحشرة jamais توقعت الدبانة بنقتلها. المهم هاشر الحشرة jamais توقعت اني نسمعها دب الالوان المائية. by the way كنت نسي في القبصة، قبصة غير صغيرة، شو عندي واحدة كبيرة بس كان فيها خاوية، هي زدت واحدة دري مثلا. حمينا الوان مائية اللي حضرت عليهم. فريم طبسة. OK ماشي كنت راح تصيب زعما رسام الوان مائية تاعو ولا شي حاجة مسقمين، impossible، parce que surtout كي ترسم بزاف impossible تنقي فيهم، c'est trop. يا اللون هذا الابيض كمل لي كاع ما حش الرسمة تاع حشرة الحشرة، parce que vrai طبزت لي ومازالها طبزت لي، يعني فاني même كي درتها وزادت طبزت لي بصح. المهم it's OK. By the way باينة بلي ما نرسمش بهذا اسمه pinceau هذا، parce que اكبر ضحكه ممكن تضحك عليك، ما فهمتش عليه حطو اصلا، يعني ما عندها ولا فايده. يعني عندي كيما هكا كاين بزاف حمينة، كاين بزاف حمينة بعد خايفين في القصير هادو اللي خسروا. حمينة واحدة أخرى كاين بزاف بزاف، كاين صغار حمينة تحت. المهم يعني يا ربوج يا انا ماشي كاش زعما بيرو تاع رسام سقم impossible. دري ما تاني بزاف ما مشيت الوان قماش كلشي. ويب همينا الوان القماش اللي درتهم، بعد غادي تسيبوا في الفيديو اللي ماشي فيديو شغل شوية وبعد شوية دقائق تسيبوا شوف شاشة بي ال pinceau تاعو راه فيه هادي ماشي حاسيوي راه هنايا هذا ها وين ال pinceau تاعها راني cute مليح بصح المشكلة زعما صغار بزاف، والوان القماش شغل المزج تاعهم vrai صعيب ويستحقوا شغل لازم دير شحال من طبقه وتزيد تحدد، يعني التحديد الواحد يبقى يعني كيسموه هذاك الحداد يبقى 3 ايام، بعد تزيد فين تحدد يبقى فين 3 ايام، يعني تدي وقت بزاف، والرسم تاعها مع صعيب بزاف تاع القماش. تكون لكم تاني واش رسمت على فيكسوتي. المهم يا والله راني مهووسه بميدوريا بيلي ايليش، est-ce que تشبه لها باش نجبدها. OK عبالي بلي ما تشبهلهاش mais OK رسمه يعني من PC. وكملوا لي الالوان المائية هنا، شوفوا صارها شعرها كسالو الابيض ما كاش so والله راني فخورة بها انا زعما كرسم واقعي surtout، يعني بالتليفون مع الواقع يعني vrai كاين فرق كبير بزاف، يعني الواقع اجمل بزاف، واحد يبين التفاصيل والاخر mais راكم عارفين تاع عينينا شو 4K، mais حنا وقيل هذا الفيديو بالك هكا 480 الجودة تاعو ولا كش حاجة. المهم نرجع هذه هنايا، هذه درك لها wait ندركها. OK دركتها كي تمنتايا داك درت لهم طبزتهم كاع. المهم دركت لها الصدر تاعها الحشمة ولو المهم ما دري رسمه عجبتني. المهم دركي ايوا يا اخر رسمه I'm so proud of it. يلا دوك نحط هنايا. تصويره اللي صورتها في السطح مع ديك الاعشاب وكاع في السطح، راكم عارفين. شابه دوك شو كسوتي. yep شوفوا هادي رسمتها بالالوان القماشيه وحددتها. هي شغل لازم تحديها مرتين، تحديها مليح. كل ما تحديها تولي شغل مع الكتان، راكم فاهمين. كي تحدوها باش زعما تبقى، يعني ماشي تقولوا زعما صاي الوان قماش ما تطيحش، لا تحدوها تبقى 3 ايام، تزيدوا تحدوها وتزيد تبقى 3 ايام. يعني غير تثبيت déjà يدي 6 ايام. المهم هذه تاع التطبيزات كي يبقاو هكا الوان ما حبيتش نقيسهم، mais هذه رسمه اصلية شغل اساسية ماشي اصلية. فاني رسمت ورده دوك نحوس عليها ونرجع. هاي ولا بس هذه رسمه شغل الورده من راسي سيت وقت محددتها سيت نغسلها ما راحتش. so فاني رسمت في عباية ودخلت نحوس عليها ونجيبها. okay هذه بالالوان المائية. شوف بصح مشكلة طبزت لي كاع، شغل نسياك حاسين عبايتها تاع شوف كان طبزه. شوف هذه عباية نرسم بها، شوف هذه طش بصح رسمة شابة عجبتني. هادرة فخامة. كاين فاني مرة دوك ندورها راح ننسى فاني شغل رسمت من تحت من شفت كيما هكا يدير هكا ديما زعما حتى ما تمكملها. رسمتها البارح normalement ديك تاع كيسموه نسيت الشخصية، هداك شيغاراكي تومورا ولا تومورو ولا حاجة كيما هكا تاع بوكو نو هيرو. بصح انا عجبتني البشرة بصح ما تبانش كيما في التليفون، هي افضل. كاين رسمة دخلت نقلع يدا شو كسوة كي تخلطوها في رحبة خاصها قاعدة نلعب بها كاع. المهم انا نضل نلعب بها يعني فأر تجاربي. yep شوفوا يعني ديري بلي جربت كل شيء. هذه by the way رسمته بال هذا فاني استا. هذه الظهر تاع العباية هذيك رسمته بستيلو تاع لوحة، وستيلو تاع لوحة يعني vrai شغل شفتو ستيلو هذوك تاع بكري بزاف، هيا وفم تاعهم يجي كاع خشين و شغل من الاخر هكا مريش، تحسب هذيك فتو بورصة تاع بورصادو كي تخسر كيما هكا. يعني عباية رسمها خاسرة بزاف ولا كل تاعها راحت، mais انا يعني فخورة بها اني رسمتها بديك الحية بلا قلم رصاص لا والو، يعني direct. ما هي انا جربت كلشي، جربت الوان مائية، الوان مائية يطبزو ما يروحوش okay، ما يطبزو كلشي يعني يبقاو كيما هكا كيما الطباشير هكا غير طبز كيسموه l'encre تاع السبوره. شوف كي ولي باهت. من بعد الوان القماش اللي ما تروحش غادي نزيد نحددها، مازال ما تفوت 3 ايام. شو ملي حتى قيل البارح I think، والله ماني حاسه ولا البارح. خويا طلعت دبت لي من شوف فخامة الفرق والله ما كي زعما cute، بصح ما نحبش نرسم الصوالح، نحب هكا. شوفوا واو، اقترحوا لي شوية هكا رسومات كيما هكا. انت مستوعبت I think انه الفيديو طول بزاف، هذاك ما درت فيه والو، so I think انه لازم ننهيه. okay نديرو نهاية. هذا ال site كاع المواقع تاع الجزائر ما يصلحوش من التالي. شوفوا زعما بيعلمونا anglais من الخميس والناخر، داروا لي مصطلح طبي. المهم هذا في ال vlog ما ندخلهاش هنايا، بقى نحذفها ولا خليها بحال. المهم شوفوا الفيديوهات short please دعموني، راني باغية نوصل. okay لازم نوصل لولا 1K 1000 مشترك، mais هدفي زعما مش في الشورت اني نوصل 10K صراحة، يعني على الاقل في ذا شهر 10K ان شاء الله يا ربي وصلوني. okay يعطيك كي داير شغل chemisier، والله ما نعرف كيف نسميه، خاطر نقولوا تريكو خاطر chemisier. مشكلة انا une chemise عندي مشكلة مع ديك الكلمة une chemise بصح بالك كي نقولها بالخف نقولها chemisier والله. اخ انا نهضروا français حنا علاه غنوصلوا روحنا. المهم يلا والله راسي شاب. ايه ما وريت لكمش ولا من بعد في فيديو داخل ما غاديش نكمل الفيديو على بالي حسب ما نشوف. so bye انا جات لا صح bye. استوعبت انه هذه عندي تاع ماشي عندي opening شغل intro تاع بروب كيقولوا كيفكم جماعتي. so ما عرفتش ندير هكا وفاني غطي بالخا ما تجيش اش ندير عباكم ندير كيما الساعة صاي. كتبقى تكاميري وحدك كيما هكا بالتليفون كنت تبان مهبوله جدك. Mais هي شغل تحس نتاعك عارف بلاك تهضر مع بني ادم خلف دي الكاميرا، لما تهضر مع بدا التفاعل mais اللي يسمعوك. تخيل تسمع واحد قابل التليفون قاعد يهضر كيما هكا، كي تحس؟ والله وصلنا واحد الوقت انا نقول الحمد لله. خوي شوية هذا اسمع شابه. Bye.